بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت الذي تجعل الصعب إن شئت سهلا. هنتعلم النهاردة إن شاء الله طريقة عمل أنا طلبت مني فقلت أما أعملها لكم. سكريب القهوة. سكريب القهوة هو مطلوب قوي لأن ليه فوائد حلوة. يا جماعة كل الحاجات دي موجودة فوائدها على النت. اقروا عنها كويس. أول حاجة هنستخدمها. أول حاجة هنستخدم نخليها 30 جرام قهوة مطحونة. تمام، ده أول حاجة. تاني حاجة 30 جرام سكر اللي هو البني، هوريهولكوا دلوقتي شكله عامل ازاي، مش مطحون طبعا. وهاخد معايا برضو 30 جرام زيت جوز الهند. واخيرا هاخد اللي هي رقم 4 ملعقة صغيرة قرفة مطحونة. تمام، دي المكونات اللي احنا هنستخدمها. هنحضر بقى الحاجات دي ونبدأ نشتغل عليها. هجيب الميزان بتاعه وابدأ اصفره. بصوا يا جماعة، ده السكر البني. السكر البني براون شوجر. بلاش السكر الابيض، يعني خلينا في البني لان حبيباته كبيره وفي نفس الوقت هيبقى مدي نفس الشكل. ادي اول 30 جرام اهو سكر البني. وهناخد 30 جرام قهوه مطحونه. تلاتين جرام قهوه مطحونه. وهناخد 30 جرام من زيت جوز الهند. تلاتين جرام. يبقى احنا كده خدنا المكونات بتاعتنا 30 و30 و30. هنيجي بعد كده هنجيب الحاجة اللي هنشتغل عليها وهنحط الأول السكر. ده نخليه في الآخر أفضل. نحط الأول القهوة، ونحط المعلقة بتاعة القرفة اللي احنا قلنا عليها الصغيرة. بعد كده نحط الزيت بالشكل ده. نبدأ إن احنا نخلطهم في بعض. أصبح عندي الشكل ده كده، شايفين يا جماعة؟ وبعدين بقوم حاطط السكر عليه آخر حاجة.
طبعا يا جماعة قبل ما احط السكر كان الملمس مختلف تماما، كان ناعم جدا. طبعا السكر خشن الموضوع. طبعا احنا قلنا الكميات متساوية بتاعت جوز الهند وبتاعت القهوة وبتاعت السكر. فانت لو حضرتك عايز تعمل كمية كبيرة اعمل براحتك. هناخد مثلا كده، نجرب مثلا الشكل اللي بيطلع لي. طبعا السكر بيكون اخر حاجة عشان ما يبدأش يسيح معايا. حضرتك عايز السكر اهو باين اهوت سليم. حضرتك بقى عايز تحطها في التلاجة ممكن. ده المنظر بتاعها، سكريب القهوة. يفضل احنا نحطها شوية في التلاجة، عشان لما تحط في التلاجة زيت جوز الهند بيجمد. وبرضه لو اتثبت كده زيت جوز الهند من النوع اللي اسرع حاجة بتجمد يعني في الزيوت، فبرضه هيمسك معاك كويس. وربنا يوفقكم جميعا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.